يا ام حمو، لو ام حمو، يا ام حمو تعي، بدي اطلب منك طلب اخير قبل ما اموت. يلا جاي جاي. تفضل ابو حمو، اطلب اطلب اتمنى. بدي منك بعد ما اموت ب6 شهور تتجوزي مسكو. مسكو على حد علمي ما بتكرهه وما بتطيقه وما حبارة اللي بيمشي عليها، بدك مسكو يا ام حمو. مشان هيك بدي تتجوزيه لمسكو، ما تنسي. It's the one and only Digo Double G. عمرك ابن عمي مثل ما بدك، رح اتجوزه لمسكو. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.